صباحو، كيفكن أصدقائي؟ طمنوني عنكن، إن شاء الله تكونوا بألف خير صحة يا رب. اشتقتلكن كتير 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 ورجعت لكم فيديو جديد. أصدقائي فيديو اليوم مثل ما شفنا بالعنوان هو جولة بمحل غوزمان. لكل حدا عايش بألمانيا بيعرفوا أكيد شو هو محل غوزمان، بس الأشخاص اللي عايشين برات ألمانيا يا جماعة محل غوزمان هو محل كتير كبير فيه كل شيء من مستحضرات التجميل، شامبويات، صبغات للشعر، عطورات، مكياجات، كمان مواد تنظيف البيت. ويلزمني شوية أغراض، واليوم قررت أروح على محل غوزمان وأشتري شغلات يلزمني. وكمان حبيت أعمل جولة بمحل غوزمان وأشارك فيديو اليوم معكن. okay أصدقائي، وقبل ما نبلش فيديو اليوم لكل حدا جديد معنا بتمنى تشتركوا بالقناة، تحطوا like للفيديو، وفعلوا زر الجرس مشان دايما يوصلكن إشعار كل ما بنزل فيديو جديد على قناتي. ويلا خلينا نروح سوا لمحل غوزمان. Let's go. أصدقائي وهلا وصلنا محل غوزمان، وأنا هلا بقسم صبغات مثل ما عم تشوفوا وراي كله صبغات لأنه جارتي وصتني على الصبغة لون أسود. هلا فرجيكن إنه صبغات الماركت باليت عاملين عليه تخفيضات، بت 2 يورو و49 سنت. بدها أسود، هذا اللون الأسود. وعاملين تخفيضات على الماركة شفاسكوف، ب3 يورو 99 سنت، والسعر الأولاني كان ب4 يورو 99 سنت. في كل ألوان، ما أحلاهن. أصدقائي مكياجات ماركة إسنسي، وخاصة هدول حمرات تبعن، كتير مناح. عم دايما بستخدم هدول حمرات، بيضلوا 8 ساعات على شفايفنا وبدون ما يروح منا. هلا في ماركة مامبلين هدول أسعارن كتير غالية ب10 يورو، بس سعر هاي حمرا كتير رخيصة. شوفوا كمان أيام بيعملوا تخفيضات عليها. هلا صايرة سعرها ب2 يورو 50 سنت، والسعر الأساسي 2 يورو 99 سنت. ودايما بيعملوا تخفيضات على هدول حمرات كتير حلوين، وبتيجي منها 4 ألوان. هلا تنشوف مع بعض. هلا بتيسر فيه بس 3 ألوان، وهلا تنشوف مع بعض ألوانها كتير حلوين. شوفوا يا جماعة هذا اللون كتير حلو، شوفوا لونه ما أحلاه. وفي كمان لون بني، وهذا اللون تجي أحمر كمان كتير حلو، بيضلوا 8 ساعات على شفايفنا أبدا ما يروح منا. وشغلة حلوة إنه سعره كتير كتير رخيص. شوفوا ألوانها ما أحلاها. أصدقائي ويلزمني كمان شوية ماسكات أخذن لبشرتي. شغلة حلوة، وعندي حظ لما أيام بيجي على غوزمان أشتري ماسكات بيكون عاملين تخفيضات عليه، هذا الشي الحلو. أصدقائي شوفوا هدول الماسكات كلنا عاملين تخفيضات علين كتير مناح. دائما بأسبوع مرة بعمل تقشير لبشرتي وبستخدم هدول الماسكات. هدول الماسكات بتجي قماش بنحطها على وشنا، وهدول ماسكات بتجي كريم. هاي بألو فيرا كتير منيحة، بنستعملي هاي ماسك كتير منيحة يا جماعة، بنصحكن فيها. أصدقائي هدول ماسكات بتيجي على شكل حب كتير منيحة، بستعملها بالليل، بس قبل ما نحطها على بشرتنا لازم تكون وشنا نظيف ما عليه ومكياج أبدا. كمان يلزمني ماسك للشفايف، دايما كمان بعمل تقشير لشفايفي وبستعمل هدول ماسكات كمان كتير منيحة. أصدقائي وخلصت كل مشترياتي من محل غوزمان، هلا راجعة على البيت. وأتمنى تحطوا لي بالتعليقات إذا عجبكم هذا الفيديو، ودايما أجي لمحل غوزمان أعملكم فيديوهات عليها. أصدقائي وهاي وصلتي على البيت، وهلا وصلت قدام باب البناية تبعي. هاي كان فكرة فيديو اليوم، إن شاء الله عجبكم يا رب، استمتعتوا معي. وإذا تحبوا سلسلة من هيك فيديوهات لا تنسوا تحطوا ليها بالتعليقات. أشوفكم بخير وسلامة بفيديو جديد. باي.